إنا لله وإنا إليه راجعون. أنتم السابقون ونحن اللاحقون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعي جريدة موند بريس صفحة خير دوريش. احنا الآن بمقبرة مدينة المحمدية، المقبرة الأولى. أول شيء نترحم على موتانا وموتى جميع المسلمين، الله يرحمهم والله يجعل مثواهم الجنة إن شاء الله. كالعادة تلقينا اتصالات كثيرة من عند المواطنين على قبل الروضة الأولى اللي الربيع طلع بزاف وخاص واحد الالتفاتة من قبل الناس المسؤولة ديال المحمدية. الحمد لله هذا العام كانت شتاء كثيرة والحمد لله، وهذا فضل من الله. الربيع ناض، الخير كاين، غير خاص واحد التفاتة باش الناس اللي بغى يزور الاهل ديالو والعائله ديالو يجي في ظروف صحيه، لان الممرات باش يدوزوا من قبور لقبور ما كايناش. لهذا نتمنى صوتنا يوصل الناس ديال الجماعه اللي نكون لهم كل احترام والتقدير. الله يجزاكم بخير. بغينا واحد الحمله لهذه النظافه وبغينا شركه، لان حنا كالجمعيات تنجيو تنديروا هنا حمله ديال النظافه. الجمعيه ما يمكنش لها تنقي هادشي كامل الصراحه. الجمعيه ما يمكنش تدخل هنا، كاين العقارب، كاين الفاعل. لهذا بغينا شركه اللي تدخل هنايا، بغينا الجماعه دير شركه تعطي هذا المارشي شركه وتكون حملات دائما مستمره. اما بالنسبه للجمعيات تيديروا اللي عليهم، تيجوا نهار يومين تنظيف هاد المقبره او المقابر اللي عندنا في محمديه 3، ولكن للاسف الشديد خاص شركه اللي تبقى دائما سهره على نظافه ديال المقابر ديالنا. والله يرحم موتانا وموتى جميع المسلمين. اقسم بالله العظيم لا تلقى اتصال كثيره من عند المواطنين، ولا سيما الامهات ديالنا والاخوات ديالنا اللي تيجيو يزوروا العائلات ديالهم هنا. هذه عائله جيت انا من جناب، اما من الداخل هي تقريبا مترونس ديال الربيع طالع، مترونس يعني ما كاينش من دوز. وحنا بدورنا من تلقاو اتصال او تجينا شكايه من عند المواطنين، حنا بدورنا تنوصلوها للناس المسؤوله بطريقه حضاريه، طريقه سلميه. وحنا البلاد ديالنا هذه بلاد ديالنا خصنا نتعاونوا عليها. الحمد لله المحمديه رجعات احسن من السابق، ونتمنى تكون الصوت ديالنا والصوت ديال هاد الناس يسمعوا المسؤولين باش تدخل شركه يعطوها المارشي باش تكون سهره على نظافه مقابر ديالنا. في الاخير نسالكم الدعاء لهم بالرحمه والمغفره. اللي ميتلو شي اخ ولا اخت ولا اب ولا ام ولا جد ولا جده ولا اخت ولا عمه ولا عم ولا الجيران، نترحموا عليهم. اللي دخل الفيديو والدعاء، نسالكم الدعاء لهم بالرحمه والمغفره. نتمنى صوتنا يوصل للمسؤولين.